هنعمل فيديو عن fitness الاطفال اللي هو اللياقة البدنية للطفل اللي هو ال mini tennis. قبل ما يبدا المدرب يبدا مع الاطفال لابد ان يعمل شوية fitness اطفال. ده fitness اطفال جميل جدا، لازم يتعمل لهم لمدة 3-4 دقائق قبل التدريب. هنخش كده على الملعب، يلا بينا الملعب وهنشوف. يلا يا ملك ابدأي، هوب الله اجري، برافو، forehand. يلا يا منى، هوب اتحرك، برافو، head ball here، ايوه برافو، هوب head ball، برافو، اجري الجنب، هوب، ها backhand، برافو، head ball. يلا يا رحمه، هوب برافو رحمه هايلة، ها يلا head ball بالجنب، برافو، ها يلا يا ملك، ها side وايه، برافو برافو، صح كده، forehand head ball، اتحرك بالجنب، backhand head ball. يلا يا منى، هوب برافو، اتحرك اروح لل fore، برافو، وعيني على الكورة كاني بلعب بالظبط shadow go side way، 1 2، مضرب في دايل 2، head ball، برافو. يلا يا رحمه، برافو رحمه ممتازة، forehand head ball، 1 by 1، مش عايز سرعة، برافو. يلا يا ملك، برافو يا ملك، هايلة يا ملك، الله برافو، ها خش بالجنب، هوب head ball. يلا يا منى، هوب برافو. ده تدريب للاولاد في البداية ل fitness tennis قبل ما ابدا بالكورة. نبدا برضو تاني نعمل تمرين تاني. في التمرين التاني ببدا برضو الاولاد واقفين ready position، وابدا بسرعة برضو، يلا جو، نعمل زجزاج، 1 2، برافو، backhand، okay go، برافو، زجزاج، 1 2، backhand، برافو، head ball، برافو، 1 2، زجزاج، backhand، برافو. يلا يا ملكه جميلة، هوب برافو، واحدة واحدة، برافو، backhand، ها backhand، برافو، ها برافو، ها يلا يا جميل، ها جو، برافو، هايلة، ها هايلة، ها backhand، برافو يا رحمه. يلا يا ملك ركزي شوية، برافو، هايلة يا ملك، backhand، برافو عليك يا ملك، هايلة. يلا يا جميل، ها برافو برافو، هوب خش يا رحمه، جو، يلا زجزاج، برافو، استني يا ملوكه، برافو، نفس التمرين، go head ball، برافو، برجع بظهري، برافو، 1 by 1، زجزاج، ايوه زجزاج، برافو. يلا يا برافو يا منى، هايلة يا منى، ممتازة، head ball، برافو برافو.